درسنا اليوم عبارة عن نوافذ خاصة ببرنامج الإكسل يمكن أن نستعرضها أو نستدرجها ضمن نوافذنا. إن النوافذ التي نعمل عليها يمكن أن تكون فيها هذه النوافذ بكبسة زر ببرمجة. نستعرض النافذة التي رقمها 493 لنرى مع بعض جدول يعرض لنا كل النوافذ. عذرا للانقطاع، نعود ونكمل الشرح لبرنامجنا. إن هذا الجدول الذي سوف يعرض اليوم سوف يعالج النافذة الأولى، تعرض لدينا التخصص بالعرض، نافذة العرض المخصص. أما النافذة الثانية هي خاصة بالبريد المرسل عن طريق أوتلوك. النافذة التالية هي عبارة عن مشاركة لورقة العمل. النافذة هذه هي عبارة عن إدراج ارتباطات تشعبية. والنافذة التالية هي التحقق من الصحة. أما النافذة التالية فهي عبارة عن إضافة عرض جديد. أما النافذة التالية وهي عبارة عن التصحيح الإملائي أو إدراج أسماء وتصحيحها بالطرف الثاني. أما هنا فهو التنسيقات الشرطية. النافذة التالية هي عبارة عن اختيار خلفية لورقة العمل. أما هذه النافذة هي عبارة عن مشاركة لورقة العمل. أما النافذة قبل الأخيرة هي عبارة عن خطوط. أما النافذة الأخيرة هي عبارة عن نافذة الأوبن، أي فتح ملف الإكسل، أي ملف موجود. فإذا في هذه الحالة تم استعراض البرمجيات الخاصة، وهذا السطر هو الذي يتحكم فيما نضعه في الآي من هذه الأرقام، يعطي أمر لتظهر هذه النافذة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد أيضا خاص بالنوافذ. بأمان الله.